Cicatrice in the mic now from Janika yeah. أغنية إهداء إلى الشهيد البطل هشام الروخ أبو سامي. قصة بسيطة تحمل معاناة كثيرة بالحياة، القتل صار بهالدنيا من دون مبالاة، الغدر والخيانة ممكن تكون من ابن بلدك، خانك قتلك في نص ظهرك طعنك. أنا ما بحكي بأوهام، كلامي صادق من القلب، كيف شخص يموت بدون أي سبب. هشام الروخ بطل هالقصة اللي بحكيلكوا إياها، تعرض للغدر من اثنين والدنيا على عماها، الحق رجع والقانون مجهول حتى الآن، كلامي نابع من قلب مليان أحزان. اسأل ربي يرحمك ويغفر لك كل ذنوبك، يا هشام انت بطل الكل كان بده يمسك عيوبك، لكن طالما انت عند ربك تعتبر شهيد، ما حد بيقدر يكسرك او ينهيك يا اصلب من حديد. ليش في ناس من شعبي في دمهم الغدر والخيانة، حسيت انها في البعض تعتبر وراثي او اعادي، صرت امشي بالشارع بدون اي سبب بمجرد سماع قصص الغدر اللي بتصير بين العرب. لا تحزنوا سادتي يوما على بطل يجري دفاعا وللأوطان صنعه، بل احزنوا على قائم العهد ذي إرم يسري كرامته والمال لماء. العدو هم اليهود لا، صرنا نشوف بعض عداء، كيف راح نقابل ربنا وفينا كل هالاشياء. الحل الوحيد بنظري البعد عن الاحزاب وتوحيد الصفوف، وقتها يمكن نفتح كل الملفات اللي عرفوه. غدروك بكل ترصد واصرار، لو تعرف في غيبتك شو صار، دمعة العين وفدية الضرب، فقدناك بين الرجال والثوار. والله يا خال ما بننساك، كلنا على دربك وروحنا تفداك، رصاصة غدر اخذوك لانك فديت هالوطن، راح يضل شامخ ذكراك مهما تغير الزمن. والله فراقك صعب مثل خنجر وانغرس بالقلب، بس هو العمل هي إرادة الرب، يا من غيابك يا أغلى ما في الكون، دبلة الجفون ودمعة العيون، حتى الوجع زعلان عليك يا أغلى إنسان. والله ما بنسى يا علي الشهامي يلي كلك عز وكرامي، منك تعلمنا النخوة والشهامة، نعيش ونحيا بكرامة. الانتفاضة الأولى والفهد الأسود عليك بيشهد، إنسان دمه حامي طول عمره فدائي عاشق للوطن، استشهد وتزين بالكفن.